कामयाब बनाना है। तो बिना किसी ताख़ीर के मैं मोहम्मद यूसुफ जो आज के हमारे इस खुशी के दुल्हा हैं, माशाअल्लाह इन्होंने कुरान करीम हिफ्ज़ मुकम्मल कर लिया है। बहुत बहुत मुबारकबाद आपके लिए, आपके उस्तादों के लिए मुबारकबाद, और आपके मदरसे के ज़िम्मेदारान के लिए मुबारकबाद, और आपके घर वालों के लिए और तमाम तलबा के लिए, सब के लिए मुबारकबाद माशाअल्लाह। तो मैं मोहम्मद यूसुफ से दरख्वास्त करूँगा कि वो अपना आखिरी सबक सुनाए, और उसके बाद इंशाअल्लाह मुफ्ती साहब से अर्ज़ करूँगा खिताब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتب شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما
أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. اللهم آنس وحشتنا في قبورنا، اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. آمين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم.